سلام. اليوم غادي نشارك معكم واحد المربى ديال الدلاح. عندي هاد الطرفه ديال الدلاح هذا اللي تيكون ما بين داك الدلاح اللي تناكلو وما بين القشرة، ماشي داك الدلاح الاحمر اللي تيكون هشيش مرمل. دابا غادي ندوز نطحنو، عندي نص كيلو غادي ندوز نطحنو، غادي نطحنو ونرجع معكم. دابا بعد ما طحنتو غادي ندوز نخوي في هاد الكاسرول، غادي نشعل عليه البوطه، غادي نزيد واحد 4 المعالق السكر وغادي نحركوه هكا ونبقى مقابلاه مرة مرة نحركوه هكا حتى يولي مربى. دابا بعد ما يبدا تيدير هاد الرغوه هادي غادي نبدا نحيدها ليه، غنحيد فيها حتى ما بقاش هاد الرغوه هادي. مربى ديال الدلاح اللي درت معكم البنات، حطيتها معكم في ال story، ها هي وجدات، كتجي واعرة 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 واعرة. طبعا ممكن انا شاركت معكم هي الفكرة، ممكن تضاعفوا سميتو ديروا كمية كبيرة راه تخرج تبارك الله وتيبقى حتى لا بديري حتى بالحلوه زيني به الحلوة تيجي ولا اروع. شوف كتيجي بحال الجيل، ها تجي واعر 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 واعر. وممكن تخليو في ديك الطريفات ما طحنوش، يطيب هكا ويبقاو في ديك الطريفات بلا ما طحنوه. انا طحنت، انا تيعجبني هكا. اشتركوا في القناة، مرحبا بكم الف مرحبا في المطبخ مع نظيره. هذه هي المربى ديال الدلاح اللي شاركت معكم، غادي نخويها انا في الطويصه. المربى ديال الدلاح جربوها البنات ما تندموش عليها، سواء هكا مطحونه ولا هكا زعما خلوها طريفات مع خبيز ديال الشعير تتجي ولا اروع. المربى ديالتنا ديال الدلاح بات على هذا الشكل هذا بالصحة والراحة، زينة بواحد الوريقه النعناع. صحتكم وراحتكم. الكسكسو ديالنا جا على هذا الشكل هذا، كسكسو بسبع خضاري، درنا بالحمات الدجاج والحمص. انا هاد القزبره البنات ما تنفرطش فيه، تناكلو تيعجبني تناكلو. والقصيريه ديالتنا جات على هاد الشكل هذا، كسكسو ولا اروع. صحة والراحة. دخلوا اشتركوا في القناة، مرحبا بكم والف مرحبا. فانا نتفق مع نظيره. صحتكم وراحتكم. الطويجين ديالنا جا على هاد الشكل هذا اللي درناه بالدجاجه، لحم الدجاج زعما وبطيطه والزويتينات والقريعه. درت لي واحد المزيوده حارة ديال الفلفله، درت واحد شوية القزبر من الفوق، نصبتو بالزيت البلدية، دريس الثومه، درت لي شوية الخرقوم، شوية السكينجبير، شوية الابزار، شوية الملحة، حكيت واحد النص ديال المطيشه باش شحرتو. الطويجين ديالنا جا على هاد الشكل هذا، خاص غيور. كاين انا بوحدي في الدار درتي هذا بوحدي هكا شوية. الطويجين راه صغيور واخا تيبان لكم كبير هو غير صغيور ديال واحد. صحة والراحة. دخلوا اشتركوا في القناة، مرحبا بكم الف مرحبا. فونا مع نظيره. صحة والراحة.